طالع ويا صاحبتك للمول، ماكو داعي تشيل خشمك وتنفخ عضلاتك. ادري طالع ويا انجيل جولي، هو انت تطالع وياها صخله بيك. من تتعارك ويا حبيبتك غلا حبيبتي والله راح ازين لحيتي انا اذا ما صالحين، كيف؟ واذا زينت لحيتك راح تقص راسك انت؟ من صاحبتك تقول لك حبيبي انا مريضه، تقول لها حبيبتي ابوسك وتطيبي، خف علينا يا الصيدلية. من انت تلعب حديد okay من حقك، بس ما لما نشوف بنيه تتعدى من يمك، اي شباب شلونكم؟ إيه! هو انت لا تشكك بدمبوس تفشش بيه. من انت تسحب البنية والبنية تفشلك، ماكو داعي تقول والله انا الف بنيه تتمناني. من انت ماخذ على جماعتك بالفرع، ايوه شقاوتي وما ادري شنو، وبالليل فطومه ما اقدر بدونك فطومه، كيف ابو فطومه؟ انت تحكي ويا 100,000 بنيه وكل انت توعدن بالزواج، واخر شيء ما تتزوج وحده، تتزوج بنت عمك الزرقاء. وذني البنات ترى كما تدين تدان.